وصايا البغل المستنير. قال بغل مستنير واعظا بغلا فتيا: يا فتى اصغ إلي، إنما كان أبوك امرئ سوء، وكذا أمك قد كانت بغيا. أنت بغل يا فتى والبغل نغل، فاحذر الظن بأن الله سواك نبيا. يا فتى أنت غبي، حكمة الله لأمر ما أرادتك غبيا، فاقبل النصح تكن بالنصح مرضيا رضيا. أنت إن لم تستفد منه فلن تخسر شيئا يا فتى، من أجل أن تحمل أثقال الورى صيرك الله قويا. يا فتى فاحمل لهم أثقالهم ما دمت حيا، واستعذ من عقدة النقص فلا تركض ضعيفا حين تلقاه ذكيا. يا فتى احفظ وصاياي تعش بغلا، وإلا ربما يمسخك الله رئيسا عربيا.